الا كنتو كتعانيو من الكحه، من السعال الحاد، من ضيق في التنفس، من الام في الصدر وكذلك في الحنجره، فتناولوا هذه الوصفه هذه بسرعه. سبحان الله، من اول يوم كتختفي الكحه. يعني كتعالج الحلق، كتعالج الالتهابات اللي كتكون يعني في الصدر وفي الحنجره. كتقضي على يعني ديك الكحه وداك الالام اللي كيكون في الصدر. من اقوى الوصفات، وصفه رهيبه ومعجزه بالبذور ديال الحلبه. صدقوني ان هذه الوصفه هذه غتفاجئكم النتيجه ديالها، وغتغنيكم على الادويه، غتغنيكم على اي حاجه كتستعملوها وبدون نتيجه، ولو تستعملوها اسبوع وما كيبانش لكم حتى شي تحسن. هذه الوصفه هذه من اول يوم الا كنتوا كتعانيوا من الكحه يعني في هذا الوقت هذا، فتناولوا هذه الوصفه هذه. وفي يعني لا غدا ليه ردوا عليا الخبر في التعليقات. راه ما كتخليش الكحه نهائيا. الناس اللي عندهم الكحه وعندهم يعني الكحه بزاف يعني هلكاتهم، ديروا هذه الوصفه هذه وتفكروني والله العظيم الا غترجعوا ترحموا لي عليها الوالدين. غادي نبداو على بركه الله الوصفه ديالنا. غير ما تنسونيش حبيبي واحد لايك الفيديو وكذلك شي تعليق زوين في حالكم. فاول حاجه غناخذوا واحد الكاسرونه اللي غنديروا فيها الماء، يعني تقريبا هكا كاس متوسط ديال الماء، وغنديروا داك الماء كيغلى. من بعد ما تيغلى لينا الماء كما كتشوفوا معايا هنا في الفيديو، من بعد ما تيغلى لينا الماء طريقه سهله جدا. تناخذوا البذور ديال الحلبه اللي من طبيعه الحال كنكونوا منقيينها مزيان. غناخذوا منها ملعقه كبيره، يعني القياس ملعقه كبيره ديال البذور ديال الحلبه بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا، وكنديروها في هذاك الماء اللي غلينا من قبل بهذا الشكل هذا. تنخليو هاد البذور هذه ديال الحلبه لواحد المده ديال 15 دقيقه، يعني 10 حتى 15 دقيقه. ومن بعد يعني كنغطيو عليها وكنخليوها حتى تطلق لينا مزيان. ومن بعد انا غنغطي عليها، ومن بعد غنرجع معكم باش تشوفوا معايا التتمه ديال الوصفه. وبالنسبه الا بغيتوا شي وصفه فمرحبا خليوها لي في التعليقات اسفل الفيديو، وان شاء الله نشارك معكم الوصفات كاملين يعني اللي كتطلبوهم مني يعني في التعليقات، فمرحبا. وهنا من بعد ما خليت هذه الوصفه يعني تقريبا خليتها واحد 10 ديال الدقائق، كما كتشوفوا معايا الحلبه طلقات لينا هنا يعني الفوائد ديالها، اللون ديال الماء تغير كما كتشوفوا معايا. فبالنسبه للحلبه فهي كتقضي على ديك البكتيريا اللي كتكون في الصدر، البكتيريا اللي كتسبب لنا واحد التعفنات في الصدر، اللي ديك التعفنات ما كتبغيش تحيد يعني بالدواء عادي من غير لونتيبيوتيك، واللي ما مزيانش ناخذوه ديما. فهاد الوصفه هذه طبيعيه وكتعالج لك يعني الحساسيه ديال الصدر. الناس اللي عندهم حساسيه في الفصل هذا ديال البرد، الناس اللي عندهم الربو، فهي مزيانه بزاف الحلبه، مفيده جدا. وغتجربوها والله العظيم الا غترجعوا التعليقات وترحموا لي عليها الوالدين. من بعد ما تطلق لينا ديك البذور ديال الحلبه، كنصفيو هذاك الماء ديال الحلبه، تناخذوه تنصفيوه كما كتشوفوا معايا. كنزيدوا عليه معلقه ديال العسل بهذا الشكل هذا. من احسن يكون عسل يعني ديال النحل. ومن بعد غناخذوا واحد نص ديال حامضه اولا ليمونه كيف ما كتشوفوا معايا بهذا الشكل هذا. وبالنسبه هنا للحلبه اللي خاصكم تعرفوا هو انها من اقوى العلاجات لضيق التنفس. هي كتقضي على ضيق التنفس، كتقلل لنا من داك الاعراض ديال نزلات البرد، يعني ديال النيف الا كان تيسيل يعني كتقلل من دوك النزلات ديال البرد، لانها فيها بزاف ديال الفوائد وفيها بزاف ديال المنافع. هنا كنضيفوا قطرات من عصير الليمون اولا الحامض. كنحركوا مزيان هاد المشروب هذا، وكتناولوه قبل الفطور بواحد 20 دقيقه هكا.
يعني كتناولوه قبل الفطور، وكذلك غتناولوه قبل النوم، حتى تبغيو تدخلوا في الفراش ديالكم، يعني حتى تبغيو تنعسوا تمشيو تبغيو يعني تدخلوا في الفراش ديالكم، ما تكونوش جالسين. يعني هاد الوصفه هذه خاصكم اولا هاد المشروب تناولوه وانتم يعني في الفراش ديالكم مغطيين. خاصكم تناولوا هذا المشروب وتغطاو وتدفاو هكا باش هاد الوصفه يعني تعطي المفعول ديالها. هذه هي الوصفه الاولى، كديروها اول يوم. لا غدا ليه راه الكحه ما كتبقاش، جربوها والله العظيم الا غتشوفوا واحد النتيجه اللي غادي تبهركم. غندوزو دابا نعطيكم واحد الوصفه اللي زوينه بزاف حتى هي. هذه ثاني وصفه غنحتاجوا فيها واحد العويدات ديال القرنفل كما كتشوفوا معايا في الفيديو، غير هكا واحد 7 العويدات ديال القرنفل تقريبا ولا 8. وغنحتاجوا من بعد الزعتر كما كتشوفوا معايا. لا بالنسبه للزعتر ولا كذلك بالنسبه للقرنفل ولا بالنسبه لهذا المكون هذا اللي غتشوفوا معايا اللي غادي نضيفوا من مور هذه المكونات، كلهم مكونات مفيده جدا للنزلات ديال البرد وكذلك الكحه او السعال. يعني مكونات مفيده كتقوي لنا المناعه ديالنا وما كتخليش ديك لا قريب تشد فينا، يعني طوال فينا. الا درتوا هاد الوصفات هادو بجوج فكنضمن لكم انكم من اول يوم الا كنتو شادين الفراش فغادي توقفوا على رجيلاتكم. هادو وصفات اللي ممتازه جدا ووصفات اللي مجربه، كنجيب لكم دائما شي حاجه اللي مجربه وشي حاجه اللي جربوها وتعطيكم نتيجه. من بعد تناخذوا اكليل الجبل اولا الروزماري كنديروا ملعقه كبيره، كذلك بالنسبه للزعتر، وتنضيفوا الماء وتنديروا هاد المكونات على نار متوسطه المده هكا ديال واحد 10 دقائق، وتنطفيو على هاد المكونات هادو. بالنسبه لهاد المكونات هاد الماء هذا او هاد المحلول ممكن ديروا به واحد الغرغره الحنجره ديالكم، كيحيد ديك البكتيريا وكيقتل ديك البكتيريا تحسوا بواحد التحسن. يعني الا كان الحلق ديالكم تيحرقكم وممكن هذا المشروب هذا تناولوه، فهو مفيد جدا في مكونات كلها مكونات اللي مفيده ومكونات اللي صحيه للذات. ممكن كذلك هذا تناولوه حتى هو زوين، تناولوه يعني على طول اليوم وقت اللي بغيتوا تناولوه، ولا تناولوه كذلك قبل النوم. ولكن الوصفه الاولى ضروريه وحتى هذه يعني ممكن تناولوها هكا في النهار. نتمنى ان شاء الله الوصفه هذه تكون نالت الاعجاب ديالكم. نتلاقاو ان شاء الله مع وصفه جديده ومع فيديو جديد. ما تنسوش تكتبوا لي الاراء ديالكم في التعليقات، وكذلك تخليو لي اللايكات ديالكم، بغيتكم كاملين تخليو لي البصمه ديالكم ديال لايك. وتنقول لكم شكرا لكم على المتابعه. نتلاقاو اكيد مع وصفه جديده ومع فيديو جديد، وفي امان الله.